ليس أمرا. ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة. جماعة الكارتي 20 باش نفهموكم. حنا هذه رانا نهضروا معاكم كما نقولوا من موقع الحل، الحاجة اللي تهم. حنا باش نعطيكم برك معلومة، وجماعة اللي راهم معايا كاين اللي ما حبوش يبانوا، كاين جماعة اللي راهم غايبين عندهم جباراتهم. هذه سي با لا بروميير ريونيون انا نديروها، حنا جامي درنا بوبليكاسيون، جامي حبينا نديرو بوبليكاسيون. حنا نخدموا باسكو حنايا البروميير تيري تاعنا سي كوا نسكنوا. انا ما يهمني نولي حاجه كبيره، لا ماذا بيا نسكنوا خلاص. المفيد هذا البلون ماس تاع الحي اللي راح يسكنوا، هذا هو البلون تاعنا، هذا البلون تاع يسير. هادو اللي تشوفوا فيهم هنا سي الان عندك هنا لابارتي اللي راهي نورمالمون خلاص ليفري، نصها تليفرات وكاين نصها سي بون لا ديسيزيون تاعها تمدت باش لا ليفريزون. دوكا هنايا هاد الجماعه كاين انهم يقولوا مثلا نبعث لهم غير كيما لا تروازيام لا كاتخيام ترونش، هنايا لا سيتياسيون تاعهم راهي معطاه في لا دي جي. يعني شوفوا بون هنايا علاش قلنا لكم لا ليفريزون كيفاش راح تكون؟ راح تكون بار ايلو. بصح لو كان تشوف هنايا في لابوم هنايا واش عندك؟ انا عندك لو كا، عندك لو جي، وعندك لو اي، وعندك لو اش. هنايا هنا دوكا لا بريسيون تاع الخدمه راهي هنايا. انا ماشي حد يقول لهم ماشي يخدموا، راهم يخدموا بصح لا بريسيون تاع الخدمه كاع راهي هنا. هذه وحده. قبل ما نهضروا لكم على لا ترواسيون بارتي، نهضروا على هذه هنا سيكو لا سوسيتي اللي داك الفي ار دي عندها سمانه برك ملي خرجت اتريبي. حب يقول لازم نزيدو نتسنى 8 جور جوسكا 10 جور اذا ما كانش الركور ابخي ان شاء الله يعطوا لها لودياس مون لودياس ان شاء الله باش يبداو لونطاميو يحطوا لا ديسبوزيسيون تاع الشونطي تاعهم ويبداو الخدمه. يفو كونتي نقولوا حنا واحد 20 جور 15 جور هذه هي اون ماكس. هنا الخدمه شايفه واش راهي تقول؟ راهي تقول بلا الفي ار بلوطا افريل. افريل حنا واش نحكوا على الايلو كا، الايلو جي، الايلو اي، الايلو اش. هادو كاع لي ايلو. وان شاء الله لو كان قبل لافان فيفري تكون صالات ان شاء الله لا سوسيتي تاع الفي ممكن جدا مارس لافان مارس يكون لا ليفريزون تكون جينيرال تاع كاع هاد لي كاتيلو اللي رانا نهضروا عليهم. هنايا قبل ما تكون لا فينيسيون تاع لي ايلو هنايا، قبل ما يكون ما تكون لا فينيسيون ديجا الخدامين هنا راهم يحولوهم لهنايا باش يزيدوا يرونفورسيو، باش يزيدوا يرونفورسيو لي ايلو هذوما اللي هما الدي والسي والاف والاو والجي والا والبي. هذوما يزيدوا يترونفورسيو. ثاني هنا لا ليفريسيون راح تكون كيفاش؟ راح تكون بار ايلو. كاينه عفسه في الفي ار دي لازم واحد يرد باله. الفي ار دي ماهوش تكونش تاع هذه الشركه اللي هي جايه، كاين ايلو اللي ماشي تابع ليها، كاين لي كرون بولفار ماهمش تابعين ليها، تابعين فياناسا. فياناسا هي اللي تحملهم. يتسمى اذا كانت كومبليمون هما يديروا، واذا كانت خدمه هما يديروا، ما يديروش لونتربريز جديده هذه ما يتحاسبش عليها. لا حب يديروا من عنده ديك الله يسهل ماذا بينا. حاجه واحده اخرى هنايا كاينه عفسه اللي انا بور موا عجبتني، لي تور اللي الناس راهي خايفين منهم. لي تور هذوما كاين حاجه تري امبورطون سي كو هاد لي تور لي زاسونسور تابعين الشركه هذه حاجه انا بور موا سي ان غون ريفور. يقول كيما لك المفتاح لا لي زاسونسور يكونوا مديورين ان شاء الله باذن الله ويكونوا فين، مش كيما اللي يمدوا لهم الباتيمون بلا لاسونسور دايرين بلونشا. هذه تري امبورطون. حاجه واحده اخرى ليكليراج انتيريور تاع لي ايلون تابع ثاني لا سوسيتي هذه. الفي ار دي تاع لي ايلو تابع لا سوسيتي هذه تاع ديك اللي راهي جايه تاع الفي ار دي، هي اللي دخلوا اون باراليل. زيد واش النقطه اللي ما حكيناش عليها ثاني؟ نهضروا غروسو مودو لافونسمون دو طرافو. لافونسمون دو طرافو دوكا قلنا هادوما نورمالمون باذن الله لافان مارس افيك في ار دي. هادوما كلش دابا شحال يقولوا ان شاء الله اذا كلش مشى تساوي كي الفي ار دي كي الخدمه تاع الاخر تاع الخدمه، وما يكونوش مشاكل واحد اخرين. باسكو ديفوا عندك اصعب حاجه واش كي تبدا انك ترقع، هذيك اصعب حاجه كيف ترقع. هما جوستومون هوك شنو يديروا يرقعوا او يلحقوا يلقاو حاجه ترقع. مثلا يلقى كارلاجه منحيه يعاود دار كاع هذيك يعاودها، هو يجيب لك الكارلاجه هذاك اللي راه بصح تقدر ما يصيبوش. كيف ما يصيبوش واش يدير؟ عندهم مثلا الماء كاين ليكزومبل هنايا لي كولون، هنا لي كولون مونطونط هنايا خلاص راهم فيني، خصهم ان شاء الله ريسيبسيون.
دوك هنايا علاش تعطلوا؟ باسكو سونالغاز ما جاش دارت لا ريسيبسيون وبعثوا واحد 30 كوري. دوكا نحكيو مع المسؤولين قال لك بعث لنا لي كوري وعندنا دي زاكيزي دي ريسيبسيون بصح ما جاتش. دوكا هذيك خدمتنا حنايا نروحوا نشوفوا هذا سونالغاز الله يهديكم ارواحوا ديروا لا ريسيبسيون خلوا الناس تفيني. دوك هنا مثلا لو كان نعاودو نولوا هنايا للكاو الاخر لو كان تجي لونتربريز دير الفي ار دي تاعها ميم با ان موا يتمدوا صح هو الله غالب حاجه اللي يعطوها ما يخلقوا لنا دي جوز يتسنى لودينس كيكتب ان شاء الله باش يديروا الاخر. لا فينيسيون تاع كاع الشونطي باذن الله. جماعه كاينه حاجه ثانيه ما زلتش نساوها كاينه كيتشارج شوف هو اللي يحمي هذه الشركه اللي راهي تخدم وهو اللي يحمي القضيه. هم كيتشارج بيناتهم يقول لك كيتشارج هذايا راهو يقول يا جماعه راهو يقول فيفري 2022 وماهوش يقول 21 هذه لازم واحد يرد باله فيها. صح هما فيو لي فور اللي حيديروه وفيو لا سوسبونبيليتي اللي قلنا لهم عليها واش حيديروا قال لك باذن الله لو كان كلش يمشي كما يلزم ف اوت ان شاء الله ديبي سبتمبر لا ليفريزون تاع كاع الشونطي نقولوا كاع يعني بالفي ار دي بالتروطوار بالكليراج بالزاسونسير كلش. وحاجه واحده اخرى بوان الاخر اللي نهضروا عليه ما نحبش نطول سي كو الحكايه تاع الماء او يصيح عيط الجار هذا وعيط الجار هذا هذيك ان شاء الله خلاص كل بارتمان قبل لا الدخله تاعها لا ريفي كاين ان برا حب يقول كاين الروبيني داري تاع الغاز ولا تاع الماء حب يكون انت جارك او غايب تشوفه يفويت يقدر يغلق ولا تغلق له صافي حاجه ما حتعطل ان شاء الله. هذا ما كان وكاش ما عندكم اسئله ولا حطوها ان شاء الله نشوفوا ولا نجاوب لكم ما عندنا شي خاطي نسيو نطرحوها وخلاص. هذا ما كان وبارك الله فيكم ما نطولوش عليكم ربي يجازيكم.